ما راح ابيع اخرتي بدنياي. هاي كانت من اخر الجمل اللي قالها الشهيد عماد عباس شقيق ام سرور. لهالسبب كانت وما زالت ام سرور فخورة بشقيقها الشهيد وبكل شهداء الكرد الفيليين، لانهم فعلا شهداء قضية. اخواني يوميا ذكرى، الله يحرم صدام، حرمنا من عنده. نهار وليل كله افكر بيه، ولو احنا سوينا له قبر رمزي، بس هو روحه ويانا، عايش ويانا، هو الشهيد عايش ويانا. اتخيل هو مرات موجود، اتخيل يعني اشوفه بالاحلام، من يجيني من هاي اقول له وينك انت، وينك هاي. هواي دائما اتخيل وياه بالاحلام، لان اني هذا وياه يعني عشت مثل يعني شلون مقاربين واحد لله، يعني فترتنا يعني شلون الصداقة، شلون هذا هو الوحيد، هو هذا الشيء. لحد الان يعني احس نفسي يعني شلون كانما هو عايش، يعني اشوف واحد يشبه له اقول له هو ذاك، يعني هيك يتخيل لي مرات والله هيك.